الغلطة اللي انا غلطتها البنات راني خلصت فيها jusqu'à maintenant. انا كي نشوف بلي خوته وحزوه نكره الدنيا بلي ما فيها البنات. ربي يعطيك الوقت اللي انا عايشين فيه البنات، ربي يعطيك والعبد يبغي يقلع لك. كيف ربي هو اللي راه يمد، ربي هو اللي راه يمد اختي. بصح كاين شي عباد اختي لا، كي يعطيك ربي يقول لك لا لا، انتي تخلصيها غالية. ما فهمت والو jusqu'à présent، مانيش عارف شهي la raison اللي عليها تفرقنا. الغلطة اللي انا غلطتها البنات راني خلصت فيها jusqu'à maintenant. انا كي نشوف بلي خوته وحزوه نكره الدنيا بلي ما فيها البنات. ربي يعطيك الوقت اللي انا عايشين فيه البنات، ربي يعطيك والعبد يبغي يقلع لك. كيف ربي هو اللي راه يمد، ربي هو اللي راه يمد اختي. بصح كاين شي عباد اختي لا، كي يعطيك ربي يقول لك لا لا، انتي تخلصيها غالية. ما فهمت والو jusqu'à présent، مانيش عارف شهي la raison اللي عليها تفرقنا.